الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرا. ثم ما بعد، فحياكم الله في هذه الدورة المختصرة المضغوطة في يومين حول هذا العلم الجليل، علم أصول الفقه. واختير كتاب الورقات لأنه أقصر كتاب كتب في أصول الفقه، وسماه صاحبه الإمام الجويني الورقات، يعني مجموعة ورقات فقط حول هذا العلم الكبير، يختصر في كلمات، لكن هذه الكلمات فقط تنبيه إلى شيء من علم أصول الفقه. تخيلوا معي واحد منكم فقيه وجاء إليه رجل عامي وسأله سؤال، قال له: أكلت ظانا أن الفجر لم يطلع، أكلت في رمضان ظانا أن الفجر لم يطلع، ثم تفاجأت أن الإمام أو المؤذن يقيم الصلاة، إيش حكم صيام ذلك اليوم؟ فتبدأ أنت كفقيه تنظر في المسألة وتنظر في الأدلة وتنظر بعد ذلك في الدلالات، ثم تبدأ يرجع عندك شيء في هذه المسألة ثم تعطيه الحكم الشرعي. هذه طريقتنا في الفقه، طريقتنا في الفقه تفكر ثم تستنبط وتعطي. سألك واحد قال: إيش حكم الاستصناع؟ مسألة فقهية، فتبدأ تنظر في صورة الاستصناع ثم ترى حكمها في الشرع من خلال النظر في النصوص والأدلة، ثم بعد ذلك تعطيه الحكم الراجع عندك. هذا هو عمل الفقيه. طيب، إذن خلوني أختار مسألة، مثلا إيش حكم صلاة الجماعة؟ ما حكم صلاة الجماعة؟ حكم صلاة الجماعة. أنا أريد أن أعرف حكم صلاة الإيش؟ الجماعة. جاءني واحد قال: حكم صلاة الجماعة في المسجد، ما أضيف كلمة المسجد، في المسجد. ماذا أصنع؟ إذن هو ماذا طلب؟ طلب شيء، طلب الحكم. طلب ماذا؟ الحكم. يريد أن يعرف هل هو واجب، هل مستحب، هل هو مباح، هل حكم الأحكام يكون مكروه أو حرام، أو سبب أو شرط أو مانع إلى آخره، هل هو صحيح أو فاسد. فهو يطلب الحكم. هذا أول شيء طلبه. أول شيء طلبه ما هو؟ الحكم. أنت آخر شيء تأتي به الحكم، أنت الفقيه المفتي، آخر شيء تأتي به شو؟ الحكم. إيش تبدأ تسوي؟ تنظر أنت أولا، أول نظر لك في الأدلة، تنظر أول شيء في ماذا؟ في الأدلة. فتنظر أول شيء في القرآن، ثم السنة، ثم الإجماع، ثم القياس، ثم الاستصحاب والمصالح المرسلة واستحسان وغيرها من أسد الذرائع إلى آخره. فتنظر في الأدلة. إذن أنت ما نظرت في الحكم، هو أول شيء طلبها الحكم، فأنت ما تنظر في الحكم، أنت تنظر في الأدلة. طيب، طلع لك دليل في القرآن وآخر في السنة. مثلا صلاة الجماعة في القرآن قال الله تعالى في بني إسرائيل ماذا؟ واركعوا مع الراكعين، واركعوا مع الراكعين. فأنت رحت استدلت بهذه الآية: واركعوا مع الراكعين. وفي السنة ورد حديث مثلا: صلاة الجماعة تفضل على صلاة الفذ ب27 درجة مثلا. هذه أدلتك. طيب، أنت استدلت ما شاء الله من القرآن والسنة، ما عندنا مشكلة في هذا، لكن هل استدلالك صحيح ولا لا؟ تنتقل المرحلة الثانية، مرحلة الدلالات. فنتأمل هذه الدلالات، هل هي دلالات صحيحة على الآية أو على المسألة؟ هل هذه الآية دلالتها على المسألة صحيحة؟ يجي واحد يقول لك: لا، ما هي صحيحة، تحدث عن بني إسرائيل، أنت إيش دخلك؟ الآية في من؟ في بني إسرائيل. وهل تلتزم بأن واركعوا مع الراكعين معناها صلوا معهم جماعة؟ أيوة التزم. قال: طيب مريم قال: واركعي مع الراكعين، إيش رأيكم؟
مريم قال واركع مع الراكعين. هل واجب على المرأة أن تصلي في المسجد تفضل على صلاته على الفذ 70؟ هذه فضيلة، ما هو وجوب. هل هذا وجوب ولا فضيلة؟ فضيلة، ما هي وجوب. فيبدأ يناقشك في الدلالات. انتهيت أنت، طبعا ما يحتاج أن في شخص يأتي يناقشك، أنت تناقش نفسك بنفسك، فتتأمل الآية، هل هي صريحة؟ ايوه لا، انا يظهر لي انها صريحه، لكن فقط من باب التنبيه. هل الحديث صريح؟ هل في اجماع في المساله؟ لا والله ما في اجماع، في علماء قالوا سنه صلاه الجماعه في المسجد سنه. هل القياس الى اخره. فهنا فيه اشكالات. ثم بعد ذلك تريد ان تحررها، انظر في الدلالات، دلالات الالفاظ في الايه والحديث، انظر في القياس، انظر في الاستصحاب، هل الاستصحاب صحيح ولا لا، الاستحسان إلى آخره. خلاص انتهيت من الدلالات، هنا تستطيع أن تصدر الحكم. إذن أول شيء عند العامي الذي استفتاك يريد ماذا؟ الحكم. وأنت آخر شيء هو الحكم، ترجع إلى الأول. وهذه اللي يسمونها حركة الفكر، حركة ليش؟ النفس، من المطالب إلى من المبادئ إلى المطالب، ثم من المطالب إلى المبادئ، ترجع كما هي. بناخذها إن شاء الله. إذن صار عندي، لو نظرت في أمامك، صار عندي 3 أشياء: الأحكام والأدلة وليش؟ والدلالات. باقي حاجة رابعة، أنت اللي تتكلم. أنت من أنت؟ عرفتوا؟ مجتهد، مفتي، إلى آخره. وضحت هذه المسائل؟ الآن أحررها لكم على السبورة. طبعا في طريقة علشان النقل، إذا مثلا بعضكم بيكتب معي ما عليه يكتب، لكن اللي ما يستطيع يمكن بعد ما أخلص السبورة يبدأ إيش؟ يصور الورقة وبعدين ينقلها فيما بعد في المذكرة عشان الوقت. طيب خلونا نمشي أنا وأنتوا واحدة واحدة. عندنا 4 أشياء. عندنا أحكام، صبورة صغيرة لذلك نعيش معها على حسب حجمها. أبدأ بأول شيء بالإيش؟ أبدأ بالأحكام. لما تنظر في الأحكام تجدها نوعين: أحكام تكليفية، صح ولا لا؟ وهنا في النص أحط النوع الثاني من الأحكام، أحكام قولوا وضعية. طبعا الأحكام الوضعية أوسع وأقوى من الأحكام ليش؟ التكليفية. الأحكام التكليفية عندنا واجب، وش يقابل الواجب يا شباب؟ محرم. طيب مندوب، وش يقابله؟ مكروه. طيب والأخير الحالة إيش؟ مباح. هذه جوتها تفاصيل عند الأصوليين ما ذكرها الإمام الجويني. الأحكام الوضعية فيه سبب، السبب، ثم الشرط، وش يقابله؟ المانع. والصحة وش يقابلها؟ الفساد. والرخصة وش يقابلها؟ العزيمة. خلاص فهمتوا الطريقة؟ كم حكم معنا الآن؟ هنا 5 وهنا 7، كم صارت؟ 12. فهمتوها؟ هذه الأحكام الناس ما يسألونك إلا عن هذه 12 حكم فقط. ما بيجيك واحد يقول لك الأدلة والنظر في الأدلة، ما يجيك أحد يسوي كذا. يا يقول لك إيش حكمها؟ هل هي واجب ولا حرام؟ هل هي مباح ولا مندوب ولا مكروه؟ هل هي سبب ولا شرط ولا مانع؟ هل هي صحة أو فساد؟ هل هي عزيمة أو رخصة؟ هذا شغل ليش؟ العامة، هم يسألونكم عن هذه. أنت تبدأ بأول شيء، تنظر في أهم شيء هو الأدلة. أهم شيء الأدلة. هذه الأدلة اللي برسمها لكم هنا هي أصول الفقه، هي أصول الفقه. كل أصول الفقه على الأدلة. ولذلك عرفوا أصول الفقه ماذا قالوا؟ قالوا الأدلة نوعان:
الأدلة. الأدلة نوعان: أدلة متفق عليها وأدلة مختلف فيها. أدلة متفق عليها وأدلة مختلف فيها. نأتي الأدلة المتفق عليها: القرآن، الكتاب، ايش بعد الكتاب؟ السنة، ايش بعدها؟ الإجماع والاستصحاب. الايش؟ الاستصحاب. بعضهم يضيف القياس، لكن الصحيح أن القياس مختلف فيه ولا ما مختلف فيه؟ مختلف، خالف الظاهرية فيه، صح ولا لا؟ طيب، الأدلة المختلف فيها مثلا الاستحسان، المصالح المرسلة، العرف، العرف، عمل أهل المدينة، سد الذرائع، وفي غيرها بعضهم يضيف الإلهام وبعضهم يضيف غيرها. هذه الأدلة المعروفة. أشهر الأدلة هي هذه المتفق عليها، مختلف فيها قليل استعمالها. خلاص؟ طيب، أنت أتيت بالدليل، وخاصة الكتاب والسنة اللي هي أساس كل هذه، ترى توابع الكتاب والسنة. أتيت بالدليل، فتنظر في موضوع مهم جدا في أصول الفقه، إذا أتقنت أصول الفقه، اللي هو دلالات الألفاظ. دلالات الألفاظ. دلالات الألفاظ تراها نوعين متعارضين، بينهما تعاكس. بينهما ماذا؟ تعاكس. أول دلالة الأمر، ايش يقابله؟ النهي. العام يقابله الخاص. المطلق ايش يقابله؟ المقيد. الناسخ ايش يقابله؟ المفروض ان يحط المنسوخ بعدين الناسخ، لكن لا اشكال، يقابله المنسوخ. خلاص. الظاهر يقابله المؤول. المجمل يقابله المبين. المنطوق يقابله المفهوم. هي بابين، إذا اتقنتها أصول الفقه هذه تصير لعبة في يدك. هذا الباب والقياس بس، الباقي كلها توابع. خلاص انتهينا. إذن وخاصة هذا 1 2 3 4 5 6 7 كلها تبع الكتاب والسنة، كلها تبع الكتاب والسنة. هذه الدلالات. عاد القياس لها أبوابه وشروطه، وهذه سنأخذها في وقتها. بقي عندنا، انتهينا خلاص. بعد ما تمر بهذه المراحل، تستدل، ثم تنظر في الدلالات، ثم ترجع تعطي الحكم ليش؟ الشرعي. خلاص انتهت أصول الفقه. لكن الأصوليين يضيفون بابا ليس من أصول الفقه، وهو باب المستفيد. المستفيد ونفس الحركة. المجتهد ايش عكسه؟ المقلد. والمفتي ايش عكسه؟ المستفتي. انتهينا. معلوميتكم يقولون هذا الباب، باب الأحكام الشرعية والمقدمات، طبعا المقدمات هي التعريف والمسائل العشر. هذا الباب ترى ما له دخل في أصول الفقه، وهذا الباب ترى ما له دخل في أصول الفقه. أصول الفقه هذين البابين بس، الأدلة والدلالات بس، هذا هو أصول الفقه. فالخلاصة، والدلالات جزء من الأدلة. إذن عندنا الأساس هو في أصول الفقه شو؟ أدلة الفقه. ننتقل الآن إلى المسألة الثانية، وهي مسألة العلاقة بين الفقيه والأصولي. الآن عندنا فقه، يعني أول ما أتيتم إلى الجامعة لتدرسوا قالوا لكم عندكم مادتين، مادة فقه ومادة أصول الفقه. إيش الفرق؟ تيجي تدرس والله ما في فرق، ما ظهر لك، ما في حاجة ما أدري إيش هي، في لخبطة. طيب إيش الحل لهذه المسألة؟ الحل بسيط جدا. اللي يضع الأول هو الفقه الأصولي. إذن من هو الأول؟ الأصولي هو الأول، الأصولي والفقيه.
الأصولي هو الأول وهذا الثاني في الترتيب. إذن في الترتيب من هو يبدأ؟ الأصولي. إيش يسوي الأصولي؟ يضع القواعد. خلاص؟ إذن الأصولي مفيد ولا فقيه مستفيد. كيف مفيد؟ الأصولي يضع القاعدة، قاعدة الأمر يقتضي الوجوب، يحمل الخاص على العام، يحمل المقيد على المطلق، قواعد. خلاص؟ فالأصولي يضع القواعد. الفقيه ما له دخل، جاء في باب الطهارة وجد مسألة احتاج فيها إلى المطلق والمقيد، أخذ بها، رجع لقواعد من؟ الأصولي، خذ قواعده وطبقها. إذن دور الأصولي تنظير وتأصيل. دور الأصولي ماذا؟ تأصيل، ودور الفقيه تطبيق. هذا يأصل القواعد وذاك يطبقها. إذن الأصولي شغلته ماذا؟ يضع القواعد. مثلا تدرسون باب في أصول الفقه باب الأمر والنهي. طيب ايش تدرس في الأمر؟ الأمر يقتضي الفور، الأمر يقتضي الوجوب، الأمر لا يقتضي التكرار، الأمر يقتضي الفور، الأمر بالشيء نهي عن ضده، كلها قواعد. خلاص؟ يقوم الفقيه يأخذ هذه المسألة ويروح يطبقها في باب الصلاة، باب الزكاة، باب يأخذ هذه قواعد الأمر، قواعد النهي، قواعد المعام، قواعد الخاص، المطلق، المقيد، كلها. إذن دور الأصولي يضع لي قواعد كبرى. الفقيه جالس كذا ولا عنده أي شغله، يأخذ المسألة الفقهية وعنده دليل القرآن والسنة ويروح يطبقها على الدلالات الموجودة، على القواعد التي أتى بها الأصولي. فالأصولي مفيد الفقيه مستفيد. الأستاذ الأصولي والتلميذ من هو؟ الفقيه. الأصولي يقعد قواعد يأصل، والفقيه يطبق هذه القواعد على المسائل الفقهية، باب النكاح، باب الطلاق، باب جناية الحدود، هذا شغلته. واضح الفرق الآن؟ عرفتوا طريقة الأصولي؟ الأصولي دوره يضع قواعد. طيب أين الإشكال؟ ما خلاص نأخذ القواعد ونحفظها وانتهينا. ليش علم كامل اسمه علم أصول الفقه؟ لأنهم مختلفون في القواعد. واحد يقول الأمر يقتضي الوجوب، واحد ثاني قال لا الأمر يقتضي الندب ما هو الوجوب، واحد ثالث قال لا يقتضي الأمر الإباحة. اختلفوا في هذه المسألة على 15 قولا ذكرها في البحر المحيط والإبهاج. الأمر يقتضي التكرار ولا ما يقتضي؟ مذهب قالوا يقتضي التكرار، مذهب قالوا لا ما يقتضي التكرار. ناخذها كلها، بناخذها إن شاء الله. خلاص؟ أتاك هل النكرة في سياق الإثبات من العموم أم من الإطلاق؟ فمن الناس من قال العموم والناس قالوا إطلاق، قصة. فيختلفون. طيب إذا اختلفوا كل منهم سيستدل، لا بد أن يأتي بدليل على قاعدته، فلا بد من دليل على إذن يأتوا بالقاعدة، الخلاف في القاعدة، دليل القاعدة. طيب إذن صار علم ولا ما صار علم؟ صار علم. ولذلك لكن هذا العلم إذا ضبطه الفقيه ارتاح في ماذا؟ ارتاح في فتاوى الناس. إذا ضبط القياس، يعني أنا أذكر جلست مع ناس وقاعد يتكلم، فقال واحد يا أخي خلها بالقياس، مسألة اختلفت أنا وواحد فيها، قال خلها بالقياس. قلت ما عندي مانع، بس عطني أركان القياس، أصل وفرع وعلة وحكم، وللأصل شروط وللفرع شروط وللعلة شروط، يلا طبق على كلامك، طبق. فسكت. ليه؟ ما عنده، فقط حط قياس وخلاص. يجيك واحد يضرب لك إياها أمر وخلاص وعام وخلاص، لا، في قواعد، أنت منضبط، الشريعة ضبطتك بقواعد، ما تلعب. ما يستطيع أي واحد يلعب على الفقيه أو على الأصولي. يعني زي ما ذكرت لكم، قال يا أخي خذها بالقياس وخلاص، يعني دفها على أي موضوع. قلت لا، هيا ناقش أنا وأنت شروط القياس هنا ونرى هل ينطبق القياس ولا لا. سكت، ما عنده شيء. لما يأتيك واحد يلعب أسكته بإيش؟ بأصول الفقه. فاللي يتقن أصول الفقه سيتقن هذا الباب. المسألة التي تلي، وضحت هذه المسألة؟ عرفتوا شو الأصولي؟ يبحث في القواعد. شو المسألة اللي بعدها؟ نعم. طيب هذا عمل العلماء. المفروض أن أول شيء يدرسون من الزمن القديم الأصول ثم يبنون عليها الفقه. أنت كطالب علم هل تبدأ بالفقه ولا تبدأ بالأصول ولا شو تسوي؟ هذه مسألة مشكلة. إن بديت بالأصول بصراحة والله تضيع، من داري ايش السالفة. لو بديت مثلا واحد أسلم اليوم، بعد شهر قالوا له اطلب العلم، قال طلبت العلم، قالوا ابدأ بالأصول.
عشان يتأصل بعدين يروح للفقه بيضيع. طيب ايش الحل؟ طيب لو بدأ بالفقه، يبدأ بالفقه بغير أصول بيضيع. مشكلة ولا ما هي مشكلة؟ لذلك الجمع كيف الطريقة؟ يبدأ بالفقه على مذهب واحد، خلاص، ثم الأصول على مذهب واحد، ثم بعد ذلك يتوسع، يمكن أن يدرس الخلاف الفقهي على مذاهب الخلاف الفقهي، وأيضا يدرس بعده الخلاف الأصولي إن أراد. فلما يبدأ بالفقه على مذهب واحد ضبطه، عرف مسألة الصلاة، ايش حكم الصلاة وأقيموا الصلاة، ايش حكم الزكاة وآتوا الزكاة، خلاص حفظها، حفظ الأدلة، حفظ الفقه، خلاص تعرف عليها. ارجع ادرس الفقه الأصول على مذهب واحد كما سندرسها اليوم، خلاص ضبطت الحمد لله. بعدها انتقل إلى الخلاف الفقهي، والخلاف الفقهي يمكن تتوسع على مراحل، تبدأ بالخلاف داخل المذهب ثم الخلاف العالي، ثم إذا احتجت يوم من الأيام تكون أصوليا محنكا تدرس الخلاف الأصولي. وضحت هذه المسائل مشايخ؟ كما قلت لكم، ماذا قال الجويني؟ هذه ورقات، وكما ترون هذه ورقات. علم الأصول الفقه واسع جدا، عدد مسائله بالمئات، حتى بعضهم يقول كنت أظنها 800 مسألة فإذا هي أقرب إلى 8000 من 800. فالأصول الفقه واسعة، لكن هدفنا أن تأخذ المقدمات الآن في أصول الفقه، تكون عندك تصورات عامة، ثم تنتقل مرحلة ثانية إلى كتاب أوسع من هذا الكتاب. ولذلك الجويني نبه على هذا. الجويني إمام، هو يعتبر من أكبر أئمة الأصول في الأمة من عهد النبي صلى الله عليه وسلم إلى اليوم، يعتبر من أعلاهم الإمام الجويني، ومع ذلك ألف هذه الورقات البسيطة لطالب العلم. وله كتابان آخران، كتاب التلخيص وكتاب جيد، كتاب التفهمة سهل فهمه في 3 مجلدات، ثم يأتيك أعلى أنواع كتب أصول الفقه، البرهان في أصول الفقه، هذا للمتخصصين. طيب، قال تشتمل على فصول من أصول الفقه. إذن عندي كم كلمة؟ حطوا لي مربع على أصول الفقه هذه اللي أمامكم. كم كلمة أصول الفقه؟ كلمتين. كلمة إيش وإيش؟ أصول وفقه. كلمة أصول وفقه. طيب يا سلام. نبدأ الآن ندرس كلمة إيش؟ أصول. ندرس كلمة أصول لوحدها وكلمة فقه وحدها. دعوا المذكرة وانتبهوا معي. أصول. إذا أردت أني أدرس هذه الكلمة، إيش أول شيء أسويه ماذا؟ لا، أنا في اللغة هي إيش أسوي؟ أردها إلى إيش؟ مفردها. أصول جمع، مفردها ماذا؟ أصل. طيب أصل الشيء شو هو؟ أساس. الأساس، أصل البيت، الأساس اللي هي القواعد والميدة، صح ولا لا؟ هذه أساس البيت. الأعمدة، القواعد التي تحت الأرض، ثم بني عليها هذا المسجد. هذا المسجد مبني على قواعد تحت، ويسمونها ماذا؟ إيش يسمونها؟ يسمونها قواعد. يسمونها ماذا؟ قواعد البيت. هذا العامة يسمونها قواعد البيت. فهي أساس البيت، كل البيت هذا يقوم عليها. لو حصل فيها أي خلل، الخلل يضر البيت كله، لأنها هي الأصل. فبني عليها هذا المسجد. إذن إيش تعريفها؟ قربتها لكم. إيش هي الأصول؟ الأصل ما إيش؟ ما يبنى عليه غيره، صح ولا لا؟ ما يبنى عليه غيره. طيب هذا الجدار، هذا الجدار وهذا السقف فرع. إذن عندي وجهان، أصل وإيش؟ وفرع. الفروع الفقهية هي الفقه الذي تدرسونه، باب الطهارة والصلاة والزكاة والصيام والحج، هذه الفروع اسمها. والأصول هذه هي. طيب نأتي إلى الأصل. عرفنا الآن الأصل الذي هو القواعد البيت، هذه أصول. الجدار والسقف إيش تسمى؟ تسمى فروع. طيب نبغى نعرف الآن الأصول. قلنا ما يبنى عليه الفرع أو ما يبنى عليه غيره. طيب والفرع؟ ما يبنى على غيره، بني على ماذا؟ على الأصل. وضحت هذه المسألة؟ اسمع ايش يقول: فالأصل ما بني عليه غيره، والفرع ما يبنى على غيره. واضحة؟ أصول الفقه يبنى عليها الفقه،
والفقه يبنى على الأصول. وضحت إيش معناها؟ سجلوها عندكم إن أردتم، بعضكم يتفرج فيه، سجل كل فائدة تبقى معك، وحافظ على المذكرة هذه، أراها بعد 30 سنة باقي معك فيها فوائدها، وسجلها تدخلها في سيرتك الذاتية، تحافظ على هذه المذكرة معك. إذن الأصل ما بني عليه غيره، يعني أن القواعد مثل القواعد للبيت، والفرع ما يبنى على غيره. فالبيت هذا فرع، هذا هو الفرع يبنى على القواعد. طيب، الفقه قال معرفة الأحكام الشرعية التي طريق الاجتهاد. حطوا على كل وحدة رقم. معرفة 1، الأحكام 2، السطر الثالث. أنت أول سنة تدرس في الجامعة؟ أي ولا ما يسمعني؟ أنت أول مرة تدرس في الجامعة؟ جديد؟ قديم؟ أجل اللغة باقي شوية ها؟ طيب خليك معي السطر الثالث. معرفة 1، الأحكام 2، الشرعية 3، التي طريق الاجتهاد 4. إذن عندي في تعريف الفقه 4 مسائل. المسألة الأولى معرفة. الفقه معرفة. غريبة بالجويني، ما هي بعلم؟ الفقه ما هو علم؟ قال لا، معرفة ليس بعلم. طيب، الثاني معرفة الأحكام. إيش الأحكام؟ اللي هي الواجب، المندوب، التكليفية، والإيش؟ والوضعية. هذا هو المطلوب. الفقه تقوم على هذه الأحكام 7 12، 5 و7 12. هذا الفقه. الأحكام الشرعية، في غير شرعية، في أحكام غير شرعية. الرياضيات كلها أحكام، الرياضيات كلها أحكام. الفيزياء أحكام، قوانين. الكيمياء، نتائج المعادلات في الكيمياء ايش تعتبر؟ قوانين وأحكام ولا ما أحكام؟ يقول لك ايش؟ حمض وقاعدة يعطي ملح وايش؟ وماء، صح ولا لا؟ قاعدة ولا ما هي قاعدة؟ إذن أحكام، هذا حكم. فهي الأحكام في الطب حتى يحكم، تلقى الطبيب يعطي حكم ويعطي علاج، هل هذا مريض أو لا. إذن الأحكام الشرعية تخرج الأحكام العرفية، وتخرج الأحكام اللغوية. يخرج الفاعل مرفوع والمفعول به ايش؟ منصوب. إذن فهمتوا الآن ما معنى كلمة الأحكام الشرعية؟ لكن الأحكام الشرعية التي تتعلق بشرعنا، تتعلق بالدين، سواء في العقيدة أو في الأحكام العملية، التي طريقها الاجتهاد، يعني تحتاج إلى بحث ودراسة. الفقيه ما يكون فقيه إلا عندما تأتيه مسألة غريبة ويبدأ يحررها ويعطي فيها نتيجة، مثل ما ذكرت لكم الاستثناء. مثل الرجل أكل ظانا أنه قد غربت الشمس، وآخر أكل ظانا أن الفجر لم يؤذن، فتفاجأ أنه يقيم صلاة الفجر. إذن هنا في إشكالات علمية، هنا يأتي دور الفقيه. لكن لو مسكت لك عامي وقلت له إيش حكم الصلاة، شو يقول لك؟ واجبة. حد بيخالف؟ إيش حكم الخمر؟ حرام. هل هذا فقيه؟ لا، الفقيه الذي يأتيك في معترك المسائل. أما المسائل العادية مثل هذه فكل الناس تعرفها، لكن في مسائل، وغالب المسائل بهذا الشكل. غالب المسائل، لماذا ستر العورة شرط؟ لماذا ستر العورة في الصلاة شرط؟ ليس بواجب. لماذا؟ هذا يحتاج فقه. أما العامي فيستر عورته ويصلي وانتهينا، نقطة، انتهى الموضوع. فالفقيه هو الذي يجتهد في النظر في الدليل، اللي هو يبدأ ينظر في الأدلة، ثم ينظر في الدلالات، ثم يرجح. هذا هو المجتهد. إذن معرفة. لماذا قال معرفة؟ الفرق بين العلم والمعرفة، ما الفرق؟ لماذا لم يقل أن الفقه هو العلم؟ لماذا قال الفقه هو المعرفة؟ لماذا؟ لأن العلم هو الأمور القطعية،
العلم ايش هو؟ الأمور القطعية، مثل حكم الصلاة. لكن صلاة الجماعة غير قطعية في المسجد، غير قطعية، ظنية. فالفقه معرفة الأحكام الشرعية التي طريقها الاجتهاد، معرفة. طيب والمعرفة، ما المعرفة؟ وما الفرق بين العلم والمعرفة؟ المعرفة تشمل العلم والظن. واحد شك في صلاته فسجد، متى يسجد؟ قبل السهو، قبل السلام ولا بعد السلام؟ ها، قبل السلام. حلو، قبل السلام 100% ولا ها فيها، ولا فيها شك؟ فيها شك، صح ولا لا؟ طيب وجاك واحد ثاني قال لك لا بعد السلام. إذن زي هذه المسألة، مثل هذه المسألة تحتمل أن تسجد قبل السلام وتحتمل أن تسجد بعد الإيش؟ السلام. ظنية ولا ما هي ظنية؟ داخلة في الفقه، داخلة في الفقه. إذا ليست علم، إذن الفقه ليس علم. الفقه معرفة، لأن المعرفة أوسع، تشمل الجوانب العلمية القطعية والجوانب الإيش؟ الظنية، التي الإجابة فيها إيش؟ محتملة. مثل المسافر، علماء قالوا 80 كيلو، علماء قالوا 138 كيلو. طيب ايش الصح؟ والله 80 كيلو صح. طيب علم ولا ظن؟ ظن. شفتوا كيف اهتزت؟ اهتزت، لكني أميل إلى هذا القول. خلاص يا مشايخ، وضحت؟ أنتقل اللي بعدها. إذن الفقه معرفة الأحكام الشرعية التي طريقها الاجتهاد، اللي هي الأدلة التفصيلية. أنواع الحكم. طبعا قلت لكم في الدرس هنا أحكام إيش؟ تذكرون أحكام إيش هنا؟ تكليفية، وهنا وضعية. أبدأ بالإيش؟ بالتكليفية. تكليفية 5، كل واحدة لها طرف. شفتوا 5 أصابع هذه؟ هذا واجب عكسه حرام، هذا مندوب عكسه مكروه، في الوسط مباح. وضحت هذه المسألة؟ هذا هو تفصيلها. فتجد أنها بهذا الترتيب: الواجب على شيء، والمحرم أبعد شيء، ثم بعد ذلك اقترب، انزل إلى المندوب، وارتفع إلى المكروه، ثم تأتي في الوسط المباح. طيب، فهذه 5. لما ننظر في ال5 نجدها تتجه في اتجاه واحد. الأولى أمر، خلاص، والثانية نهي. الآمر أمر بالفعل، والنهي أمر بالترك. إذن صار عندي كم؟ أمران: أمر بالفعل وهذا هو الواجب والمندوب، صح؟ وأمر بالترك، هذا هو الحرام وليش؟ والمكروه. طيب نمسك في الواجب والمندوب. أمر بالفعل، الواجب أمر بالفعل جازما، والمندوب غير جازم. طيب نأتي للحرام: أمر بالترك، الحرام أمر بالترك، أمر إيش؟ جازم. والكراهية غير جازم، أمر بالترك غير جازم. ما شاء الله قربنا. بقي لي في الوسط اللي هو لا يلحق بالأمر ولا يلحق بالنهي، إنما جاء في الوسط، فهو ما سكت الشرع عنه أو أباحه الشرع، هذا جاي في الوسط، هذا في الوسط. طبعا والمباح هو أكثر الأحكام الشرعية تنبني على ليش؟ على الإباحة، وخاصة في المعاملات المالية وغيرها. يعني أنا أعطيكم مثال: تدخل محل تجاري، سوبر ماركت مثلا، فيه يمكن 50,000 نوع، تجدها كلها مباحة. بعض المحلات تجد الدخان بس، تجد أحيانا شيشة بس، ما في شيء ثاني، نوعين أو 3، وباقي المحل كله مباح. تأتي تمشي في الأسواق، محلات السباكة ومحلات الكهرباء ومحلات البوية ومحلات الخشب ومحلات الحديد إلى آخره، الأثاث، السيارات، كلها أمور مباحات. فتجد إن شريعتنا الأصل فيها أن الإباحة مثل السيل، أما الوجوب والندب فهو قليل، وكذلك التحريم والكراهة. ولذلك العلماء لا يركزون على الإباحة ولا يذكرونها، يمرون عليها مرورا، إلا إذا احتاجوا إلى بيان إباحتها لخلاف أو نحوه.
طيب ناخذ الواجب. قال ما يثاب على فعله ويعاقب على تركه. والله تعريف دقيق جدا، لكن والله بصراحة في نفسي شيء من هذا التعريف. أولا ما يثاب على فعله. طيب في ناس يعملون طاعات ولا يثابون، ليه؟ نيته فاسدة. طيب ويعاقب على تركه. ما في ناس تترك الواجب، تترك، لأن قالوا يعاقب على تركه. في ناس تترك الواجب والله يغفر لهم ولا يعاقبهم، صح ولا لا؟ من رحمته وفضله وكرمه ومنته سبحانه وتعالى عفى عنهم. إذن والله التعريف يبغى له سمكرة. سمكروا لي التعريف اللي يعرف يرفع يده. أنت ما يثاب على فعله بإيش؟ أقرأ من الكتاب. على فعله. طيب عدل فيها وأنت تطالع فيها، لا تطالع فيه. بالثواب بالعقاب. والله جواب جيد، بس يمكن في إجابة أخرى نسمعها، ولا جوابك ممتاز. أنت ما يثاب فاعله امتثالا. إيش معنى امتثالا؟ قاصدا الإخلاص لله عز وجل، صح ولا لا؟ كمل. امتثالا ما تجي، لا غلط من بدايتها غلط، عدلها. ويستحق العقاب تاركه. هو مستحق للعقاب، لكن الله عز وجل قد لا يعاقبه. إذن عدلنا في التعريف تعديل بسيط، صح ولا لا؟ ما يثاب فاعله امتثالا، إذا امتثل أمر الله عز وجل. ويستحق العقاب تاركه، يعني هو مستحق للعقاب، قد يعاقبه وقد لا، ايش؟ وقد يغفر الله له. قد يعاقبه وقد يغفر الله له. ولذلك الله عز وجل يقول إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. طبعا ممتاز تعريفك، أحسنت أنت صاحبك. لكن ما يثاب فاعله امتثالا، هل لازم من كلمة امتثالا؟ هو مجرد أنه فاعله، يعني فاعله على الشروط، ومنها الامتثال. فما يثاب فاعله تكفي. فهمتني ولا فيها صعوبة؟ الآن يثاب فاعله يعني بحقق الشروط، ومنها الإخلاص، فإدخال امتثالا تحتمل. طيب بقي مسألة، هل الآن لما عدلنا في التعريف وصار ما يثاب فاعله امتثالا ويستحق العقاب تاركه، هل معناها أن الموضوع انتهى؟ لا، بقي في مشكلة. أسألكم، هل هذا تعريف الواجب أم هو حكم الواجب؟ فكروا لا تستعجلون. هذا شو حكم الواجب، ما هو تعريفه. التعريف شيء والحكم شيء، ولذلك هذا التعريف تعريف رسمي وليس تعريف حد. اللي منكم في أصول فقه متمكن يعرف ماذا أقول. هذا تعريف رسمي وليس تعريف حد، فلذلك هذا التعريف لك عليه. عرفش معنى لك عليه؟ يعني فيه نظر. هذا التعريف فيه نظر. لماذا؟ لأنه بين حكم الواجب، فقال هذا الواجب إما أن يثاب أو يعاقب، بس انتهينا. طيب فما التعريف الذي ينصب على ذات المعرف؟ ما أمر الشارع به أمرا لازما. هذا التعريف تبغى ترد عليه؟ تفضل يا أبو ويس. هو قال جازما، قال ما أمر الشارع به أمرا جازما. لا، التعريف أوسع من كذا. التعريف ما طلب الشارع فعله طلبا جازما، لأن الأمر أحد أفراد الطلب، والمسألة أوسع من كذا. ولذلك التعريف الأجود ما طلب الشارع فعله طلبا جازما. طيب وهذا التعريف ممتاز؟ لا باقي.
طبعا الأصوليون مختلفون اختلاف طويل في باب التعريف الواجب، لكن هذا تعريف بالفاعل وليس تعريف بالذات، صح؟ هذا فلذلك لا يوجد تعريف حقيقي للواجب، أقرب تعريف هو هذا. لماذا؟ ويسمى التعريف الرسمي، يسمى التعريف الرسمي. كلا التعريفين، ما يثاب على فعل عقاب تركه، طلب الشارع فعله طلبا جازما، كلها تعريفات رسمية، اكتب عليها تعريف رسمي وليس حدا، اكتبها، وإذا درست أصول فقه بتوسع عرفت ماذا أقول. طيب أعطوني أمثلة من القرآن على الواجب. أنت ها؟ وأقيموا الصلاة، أمر ولا ما أمر؟ أمر. غيرها؟ أيوة أنت. اعبدوا، أمر. خلاص انتهينا من الأمر. فيه طريقة أخرى وهي كتب عليكم الصيام، خلاص. فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذن كتب وفرض واجبات، عرفتوا؟ طيب إذا رتب على تركه عقوبة، انتبهوا لكلمتي، رتب على تركه ماذا؟ عقوبة، يصير واجب ولا ما هو واجب؟ رتب على تركه عقوبة. طيب ننتقل الآن إلى المندوب. الآن احنا في الدرجة اللي فوق هنا، ننزل درجة وهو المندوب. يختلف المندوب عن الواجب في كلمة واحدة، ما طلب الشارع فعله طلبا غير جازم. نزلنا درجة واحدة، طلب الشارع فعله طلبا غير جازم، هذا هو المندوب. يعني مثل صلاة الضحى، صلاة الضحى مندوب ولا ما هو مندوب؟ مندوب. طيب نعدل في التعريف، ما يثاب على فعل امتثالا ولا يستحق العقاب تاركه، صح كذا؟ لا أحسنت، اللي قال لا أحسن. ها، ما يثاب على فعل امتثالا، كمل. ولا يعاقب على تركه، ما هو لا يستحق، لا يعاقب، أكيد ما بيعاقب. طيب له اسم، الواجب له اسم آخر سجلوا عندكم، الواجب والفرض. طيب المندوب، أعطوني اسم المندوب. أيوة سعد. ها؟ سنة ومستحب، أحسنت، وفضيلة، سنة ومستحب وفضيلة. طيب المباح ما لا يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه. هل نمس التعريف ولا نتركه كما هو؟ نتركه، لكن الإشكالية فيه أنه ماذا؟ حكم. طيب تعريفه الآخر، أذن الشارع فيه أو سكت عنه. أذن الشارع في فعله أو تركه، لا فرق. طيب المحرم سماه المؤلف المحظور، والمحظور والمحرم شيء واحد. ما يثاب على تركه ويعاقب على فعله، سمكروها. ها، ما طالب الشارع فعله، أحسنت، ما طالب الشارع تركه طلبا جازما، ممتاز. نبغى التعريف، نبغى على التعريف نفسه. ما يثاب تاركه امتثالا، ما يثاب تاركه امتثالا، ويستحق العقاب فاعله، هذا حكمه، هذا حكمه. طيب والمكروه، طبعا المحظور والمحرم من اسمائه المحظور وليش؟ والمحرم. مثال عليه النهي، لا تقربوا الزنا، لا تقتلوا أولادكم، لا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، النهي. أو رتب على فعله عقوبة، أو قال حرم عليكم، إن الله حرم عليكم، مثلا حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير، صح ولا لا؟ انتهينا هنا، حط خط واكتب على ذي كلها الأحكام ليش؟ التكليفية. انتقل الآن إلى الأحكام الوضعية، وسكت عن السبب والشرط والمانع والعلة، وسكت عن العزيمة والرخصة، أتى فقط بالصحيح وليش؟ والباطل.
هذه الأحكام الوضعية أتى بثنتين فقط وسكت عن الباقي كله، ليه ما أدري، ما سألنا ليش الجويني حتى يخبرنا لماذا تركها. لكن أنت كطالب علم لا تقف عند كتاب، لا تقف، انطلق في هذا العالم. والصحيح، ايش تعريف الصحيح؟ ايش الفرق بين الصحيح والباطل؟ الفرق بين الصحيح والباطل هو ترتب الأثر. الفرق بين الصحيح والباطل هو ترتب الأثر، ترتب ما بعده. يعني مثلا الصحيح صلاة صحيحة، ايش معنى صلاة صحيحة؟ خلاص سقطت عن الذمة، صح ولا لا؟ ما هو الآن ذمتنا جميعا ستكون مشغولة بصلاة المغرب، فإذا صلينا المغرب حققنا الواجب، سقطت عن الذمة ولا ما سقط؟ فإذا كانت الصلاة صحيحة ايش رأيكم؟ خلاص تحقق ترتب الأثر عليها، تؤجر عليها وتبرأ ذمتك بفعلها، هذا الصحيح. طيب في المعاملات المالية، في النكاح مثلا، زواج صحيح، قال والله الزواج صحيح لأن الشروط موجودة، الولي والشهود وإلى آخره، ورضا الزوجين وتعيين الزوجين وغيرها. النكاح صحيح، جازت لك الزوجة أن تعاشر زوجتك. النكاح باطل، هل يجوز له يلمسها ولا ينظر إليها؟ لا. فهمتوا الآن الفرق؟ فالصحيح قال ما يتعلق به النفوذ ويعتد به، يعني ينفذ، يترتب عليه ويعتد به، يترتب عليه ليش؟ الأثر. يكون نافذا يعني صحيحا في الشرع وتترتب عليه آثاره. والباطل ما لا يتعلق به النفوذ ولا يعتد به. حطوا أمثلة على الأول والثاني. الأول مثل الصلاة الصحيحة، ومثل النكاح ليش؟ الصحيح. الباطل مثل صلاة الحائض، حائض صلت، ايش حكم صلاتها؟ باطلة، خلاص. هل تعلق بها النفوذ؟ هل تحقق بها الأجر؟ هل اعتد بها في الشرع؟ لا. مثل نكاح المشركات، واحدة كافرة علمانية مثلا، ملحدة، فتتزوجها أنت، هذا الزواج ايش حكمه؟ باطل. وهكذا قال والباطل ما لا يتعلق به النفوذ ولا يعتد به، لا يترتب عليه آثاره. طيب بيع ربوي، بيع فيه ربا، خلاص، ما حكم البيع؟ باطل. ايش معنى باطل في البيع؟ ما معنى باطل؟ نرى في الآثار. لا يجوز لك أنت تتصرف في البضاعة لأن ما هي ملكك، البيع باطل. ولا يجوز له هو أن يتصرف بالنقود فإنها ليست ملكه. أنت لا تتصرف في البضاعة وهو ما يتصرف في ليش؟ في النقود. فلو واحد باع خنزير أو خمر، بلاش خنزير، خمر، واحد باع خمر، ايش حكم البيع؟ باطل، صح ولا لا؟ طيب هل يجوز لذاك يتعاطى الخمر حتى لو يحولها إلى خل؟ هل يجوز له؟ لا. هل يجوز للي أخذ الفلوس أن يتصرف في الفلوس؟ لا. ولذلك لو وجد محل تجاري يبيع مثلا بضاعة ويبيع معها ماذا؟ بضاعة مباحة ويبيع معها بضاعة محرمة، ستؤثر تلك البضاعة المحرمة في تلك البضاعة المباحة. طيب قال والصحيح ما يتعلق به النفوذ ويعتد به، والباطل ما لا يتعلق به النفوذ، أي يتعلق به أن الشرع أذن فيه وترتبت عليه آثاره، والعكس. انتقل بعد ذلك إلى الفرق بين الفقه والعلم والظن والشك. الفقه هل هو فن أو علم أو معرفة أو ظن؟ بعض العلماء ذهب إلى أن العلم ظن، وبعضهم ذهب إلى أن العلم ماذا؟ أن الفقه علم، وبعضهم ذهب إلى أن الفقه ظن وعلم. خلاص. فقال عندك، قال والفرق بين الفقه والعلم والظن الشك، هذا عنوانه، مكتوب عندكم كذا؟ موجود؟ ما هو موجود؟ خطأ في الطباعة.
الفقه أخص من العلم من أي وجه؟ طبعا ترى من وجه دون وجه. من أي وجه الفقه أخص من العلم؟ أن الفقه أحد العلوم. عندك علم القرآن، علوم القرآن، عندك علم التفسير الحديث، عندك علم العقيدة، عندك علم الفقه، عندك علم التاريخ، عندك الأدب، عندك علوم أخرى مثلا العلوم الطبيعية، علم الكيمياء والفيزياء والأحياء والفلك والجيولوجيا، العلوم المعاصرة الكثيرة. هذه كلها علوم كثيرة، أحد أفرادها ماذا؟ الفقه أحد العلوم. إذن الفقه خص من العلم من هذا الوجه. وضحت المسألة؟ والعلم الآن أتى إلى مسألة أخرى، معرفة المعلوم على ما هو به. هنا الفقه أوسع، لأن الفقه يشمل العلم والإيش؟ والظن، اللي هو غلط، اللي هو نعم المعرفة. المعرفة تشمل الظن والإيش؟ والعلم. الفقه أخص من العلم من أي جهة؟ أن العلوم كثيرة جدا، أحد أفرادها ماذا؟ الفقه، هذا واحد. والفقه واسع من الجهة الثانية، حيث أن العلم القطعي فقط، والفقه لا، ظني وقطعي. طيب خلونا نشوف تعريف الإمام الجويني للعلم. ماذا يعرف الجويني العلم؟ قال: العلم معرفة المعلوم على ما هو به. معرفة المعلوم. ما اللي خطه كويس فيكم؟ ولا واحد؟ الله أكبر عليكم. أنت خط كويس؟ قم، الله يستر، قم. اكتب: العلم، الصبور بأي قلم. معرفة العلم، معرفة المعلوم على ما هو به. أبغاكم تفهموني هذه الكلمة. العلم معرفة المعلوم على ما هو به. أنت قطعي، ما فهمت، فهمني. أنت على حقيقته، أحسنت، التي هو بها، أحسنت. فهنا معرفة العلم، العلم معرفة المعلوم على ما هو به 100%. الله موجود، خلاص. قطعية ولا ظنية؟ قطعية 100%. إذن العلم شو هو؟ قطعي. كم هو؟ 100%. خلاص. طيب، والجهل تصور الشيء على خلاف ما هو به. طبعا هذه مصطلحات احفظوها واضبطوها، ستمر عليكم في اصول الفقه كثيرا، لن تتوقف. في اصول الفقه دائما ياتون. ترى اهم شيء في باب علم اصول الفقه، في المنطق، في علم الكلام، ترى هو معرفه المصطلحات. اذا عرفت المصطلح كل شيء سهل. المشكله ان مصطلح جديد عليك تنصدم فيه. فالعلم شو هو؟ معرفه المعلوم على ما هو به 100% على الواقع. هذا يطابق الواقع. فالله موجود يطابق الواقع 100%. الملائكة موجودون تطابق الواقع 100%. هو المعلوم من الدين بالضرورة. طيب الصلاة واجبة 100%، هذا علم. الخمر حرام 100%، إذن هذا علم. فهو معرفة المعلوم على ما هو به. والجهل تصور الشيء على خلاف ما هو به. والجهل تصور. في علم المنطق، اللي منكم درس منطق درسوا التصور والتصديق. سجلوا عندكم في الغلاف ولا في أي مكان التصور والتصديق. شو الفرق بين التصور والتصديق؟ التصور إدراك الأشياء. هذا ماء، غرشة ماء، تصورت خلاص، هذا التصور. هذا إيش؟ سبورة، هذا التصور. أنا جالس أمامكم، هذا إيش؟ تصور. واضح الآن إيش التصور؟ هذا هو التصور، إدراك الشيء، إدراك الشيء على ما هو به، إدراك. فأنت مدرك لهذا الشيء، هذا اسمه متصور له. أنا أتصور هذا المسجد، هذا هو التصور. ولذلك التصور إدراكه مفرد، أما التصديق فإدراكه إيش؟ نسبة، وإدراكه مركب. زي إيش التصديق؟ الصدق من جهة. كم كلمة؟ 2. صدق وإيش؟
ومنجاه. ففي نسبة بين الصدق والمنجاه، في الصدق نجاه، ففيه النسبة، هذه النسبة الموجودة بينها اسمها تصديق. فإذا قال رجل الصدق مهلكة كذبناه ولا صدقناه؟ كذبناه. وإذا قال الصدق منجاه صدقناه، فسمي التصديق. وضحت الآن في العلم المنطق؟ أي نعم، أنك إذا أتى مبتدأ وخبر فهو يا أنه صادق يا أنه كذاب، وهذا كله يسمى تصديق. واضح؟ محمد رسول الله، تصديق ولا ما تصديق؟ تصديق، لأن أتى مبتدأ وإيش؟ وخبر، وأضاف الرسالة إلى محمد صلى الله عليه وسلم. خلاص؟ قال والجهل تصور الشيء. طبعا الذي يوضح التصور هو ماذا؟ التعريف، يسمونه القول الشارح. واللي يوضح التصديق الأدلة. خلاص انتهينا. نرجع الآن إلى الجهل. الجهل تصور الشيء على خلاف ما هو به. واحد سألنا قلنا ليش حكم صلاة الظهر؟ قال ما أدري. جهل؟ جاهل. سألنا واحد ثاني ايش حكم صلاة الظهر؟ صلاة الظهر. قال سنة، يعني لو تركتها ما عليك شيء. جاهل؟ جاهل. فهمت الفرق الآن؟ الأول ايش هو؟ جاهل، والثاني جاهل. شوف الأول ماذا قال؟ لا أدري. والثاني قال ماذا؟ سنة. اكتبوا عندكم والجهل نوعان: جهل بسيط وجهل مركب. جهل بسيط وجهل مركب. الجهل البسيط هو يدري ويدري أنه لا يدري. اكتبوا زي ما أقول. الجهل البسيط ماذا يا مشايخ؟ يدري، لا آسف، لا يدري، آسف، أعيد. الجهل البسيط لا يدري ويدري أنه لا يدري. حلوة هذه، صعبة ها؟ لا يدري ويدري أنه لا يدري. ولذلك الرجل لما سألناه قلنا ايش حكم صلاة الظهر؟ قال ما أدري. فهو يدري أنه لا يدري ولا يدري. الجهل المركب لا يدري ولا يدري أنه لا يدري، كلها باللام، كلها بالنفي. الجهل المركب لا يدري ولا يدري أنه لا يدري، تسوي نفسه فاهم، قال يا أخي سنة، يا أخي صلاة الظهر سنة. وأغلب ما في مقاطع اليوتيوب من كثير من الذين يتعالمون في دين الله عز وجل، ترى كثير منهم جهل مركب، يحسب أنه عارف، هو غلط أصلا، هو غلطان. أحيانا تجلس في مجلس من المجالس فواحد يسألك، أنت طالب علم وفقيه وكذا، يسألك يقول لك إيش حكم كذا؟ إيش تقول له؟ تسكت أنت. فيقوم واحد ثاني يقول لك يا أخي ما فيها شيء، هذه ما فيها شيء. هو لا يدري، هو جاهل، أول مرة يمر عليه هذه المسألة وليس من أهل العلم، ويفتي غلط، أفتى غلط وإلى من الله، قال على الله بلا علم، ولا يدري أنه لا يدري. هذا جهل إيش؟ مركب. فعنده مصيبتين: المصيبة الأولى أنه ما يدري، والمصيبة الثانية أنه ما يدري أنه ما يدري. وضحت الآن؟ وتراهم كثر في هذا الزمان، لا كثرهم الله. هذا هو الجهل ليش؟ المركب. أما الجهل البسيط مسكين، هو قلت له أنت إيش حكم الزكاة الخضروات؟ عندي أنا خيار وطماطم، إيش حكم زكاة الخضروات؟ قال ما أدري. في هذه الحالة ماذا تقول لهذا؟ جهل إيش؟ بسيط، وإن شاء الله أنا معذور، ما يدري، روح أسأل غيري. والجهل تصور الشيء على خلاف ما هو به. ثم رجع يفسر في العلم، وجعل العلم نوعين: علم ضروري وعلم نظري. علم ضروري وعلم نظري، ترى نقراها في كتب الأصول كذا، علم الضروري والعلم النظري. وفي علم الكلام أو في العقيدة نجد هذه العبارات: العلم الضروري والعلم النظري. العلم الضروري غصبا عنك لازم تؤمن به، غصبا عنك. هذا مسجد لأنك تراه بعينك، تجلس فيه، تحس بيدك، صح ولا لا؟ غصبا عنك النار ايش؟ محرقة، صح؟ غصبا عنك من العادات أنك إذا شربت ماء تروى.
هذه كيف تعرف هذه كلها؟ قالوا بالأحاسيس، بالحس. والحس 5 أنواع. كم نوع؟ 5 أنواع. إيش يقول؟ قال والعلم الضروري. ضروري إيش معنى ضروري؟ أنت مضطر إليه غصبا عنك، كالعلم ما لم يقع عن نظر واستدلال. والعلم الضروري ما لم يقع عن نظر واستدلال. سأشرحها. كالعلم الواقع بإحدى الحواس الخمس التي هي السمع. سمعت المؤذن، هيحتاج نظر واستدلال؟ مؤذن. البصر، رأيت مثلا مزرعة، رأيت إنسانا، رأيت البحر. شم، تشم الطيب، تقول والله هذا مسك، هذا عنبر، هذا ورد، هذا عود. الذوق قد يكون باللسان وقد يكون بالإحساس باليد، وإن كان يقصد هنا الذوق بالإيش؟ باللسان، مثل ذوق الطعام، والله ملح زايد، لا وسط، ما سكر كثير، هذا الذوق. أما الذوق في القرآن لا، الذوق في القرآن يختلف عن الذوق هنا في المسألة هذه. الذوق في القرآن مقصود به أن الإحساس بالعذاب ولذلك ذوقوا العذاب، فذوقوا العذاب ما كنتم تكفرون، فهذا هو الإحساس. لكن نحن نركز على الذوق اللي في العرف. واللمس، يمكن ألمس بيدي كذا، والله هذا ماء، باللمس. هذه لا تحتاج إلى دراسة ونظر واستدلال ودليل. إيش معنى دليل؟ وقد أفكر في الدليل، وإيش الراجح؟ واضح، مسائل واضحة معلومة من الدين بالضرورة، أو مسائل في الواقع واضح، ما يحتاج لها إلى مهارات ولا استنباط ولا شيخ ولا شيء، أمور واضحة. خلاص. أو التواتر، فرق بين الحواس الخمس والتواتر. لماذا؟ لأن بدايات ما قبل التواتر كانت علم نظري مكتسب، فلما تواترت الأدلة، دليل ورا دليل ورا دليل ورا دليل، 50 دليل دلتنا على ماذا؟ مضطرين عليها ولا ما هم مضطرين؟ لكن جات بإيش؟ متأخرة ولا ما جات متأخرة؟ فلذلك قال أو التواتر، ففرق بين التواتر والحواس الخمس. لكن تواترت الأدلة في القرآن والسنة على وجود الجنة. علم ضروري ولا نظري؟ ضروري. كم آية تتكلم عن الجنة، كم آية وحديث تتحدث عن النار. فالجنة والنار ضروريات من ضروريات ديننا، فعلمها علم ضروري. لكن أول ما لقينا حديث في الجنة احتجنا إلى حديث آخر، ثالث، رابع، وصلنا مرحلة من المراحل أصبحنا مضطرين إلى الإيمان والعمل والعلم. صح ولا لا؟ خلاص واضح الآن معنى الضروري. فالضروري قد يكون بداياته نظري يحتاج إلى نظر واستدلال، وتكون نهاياته ضرورية. فإذا وصل إلى النهايات سمي علم إيش؟ ضروري، سمي علما ضروريا. أيوة شيخ خالد. أنت لازم، أنا قلت قبل أنت وأنت تجمع الآيات، هل هو متواتر؟ خلاص، أيوة أنا فهمتك. أنت الآن لما آمنت أنه متواتر تضطر إلى العلم به، لكن قبله لا، أنت تنظر، أنت قبله تنظر وتستدل وتسرد الأدلة وإلى آخره. فقبل أن يكون عندك متواتر، ما هو يمكن أنك أنت تجمع الأدلة كلها ويظهر لك ما هو متواتر، يظهر لك أحد. أحاديث الشفاعة يمكن تظهر لك أحد، فهنا تبقى في العلم النظري. لكن لو وصلت حد التواتر انقلبت إلى إيش؟ ضروري. طيب، وأما العلم المكتسب فهو الموقوف على النظر والاستدلال، لا بد من النظر والاستدلال فيه. ودراستكم من الابتداء إلى الآن كلها علم إيش؟ كلها علم نظري، كلها علم نظري. دراستنا أصول الفقه نظري، الفقه نظري، علم الحديث وطرق الحديث والرجال وإلى آخره نظري، علم التفسير نظري. فحامة العلوم تنبني على النظري. ولذلك قال فهو الموقوف على النظر والاستدلال، مبناه على النظر والاستدلال.
العلم المكتسب، خلونا نمشي واحدة واحدة. انظروا ماذا يقول: العلم المكتسب فهو الموقوف على النظر والاستدلال. الموقوف على النظر والاستدلال. طبعا بدأ هو تحدث، عرفنا بالعلم، صح ولا لا؟ هذه إضافات لا تؤثر، لكن عندي كلمتين، عندي النظر وليش؟ والاستدلال. هاتان الكلمتان نبغى نفكر فيها، نبغى نفككها. عبارات المؤلف يريد هو المؤلف أن يفككها. فماذا قال؟ قال: والنظر، ومسكلك في النظر، امش معي. النظر هو الفكر في حال المنظور فيه. شفتوا ماذا صنع؟ عرف العلم، قال العلم، أنا أعرف العلم، معرفة المعلوم على ما هو به، صح ولا لا؟ الفكر، النظر هو الفكر في حال المنظور فيه. تفكر في المنظور فيه، تفكر في الكلمة، تفكر في الحديث، تفكر في الآية. قال النبي صلى الله عليه وسلم مثلا في إحياء الموات مثلا، ماذا قال؟ من أحيا أرضا ميتة فهي له. ما معنى؟ نعم، حديث: لي الواجد يحل عرضه وعقوبته. لي الواجد يحل عرضه وعقوبته. يلا امسك لي لي واجد عرضه عقوبته. تحتاج إلى تأمل. فنحن هنا تأملنا فقلنا العلم اللي هو ليش؟ القطعي، صح ولا لا؟ طيب، قال النظر، وبعد شوية بيبدأ يشرح لك ليش؟ الاستدلال. قال هو الفكر في حال المنظور فيه، أفكر. لكن أتاني بكلمة غريبة شوية، لأن النظر هو المنظور، لكن الفكر، إيش الفكر؟ مشكلة، لازم يعرف لي الفكر. إيش قال عندكم في الكتاب؟ قال: والاستدلال طلب الدليل، والدليل. طيب، الفكر هو ما أتى به، أجل أنا آتيكم به. تعريف الفكر: هو حركة النفس، أنا أبغى أفكر، فهي حركة النفس من المطالب إلى المبادئ. أنا كنت أظن أعرفها. ومن المبادئ إلى المطالب. حركة النفس يعني معناها خلاص أبدأ النفس تتحرك للتعرف على الحكم الشرعي. أنا الآن ما حكم مثلا زي ما قلت لكم إحياء الأرض الموات؟ هات الدليل. قعدت أفكر إذن أنا أبحث، أبدأ من الحكم وأذهب إلى الأدلة ثم الدلالات ثم أعود إلى الحكم. حركة النفس من المطالب إلى المبادئ ومن المبادئ إلى المطالب، هذا هو الفكر. الفكر، النظر هو الفكر، والفكر هو حركة النفس. خلاص انتهينا من هذه. طيب، والاستدلال، ما معنى الاستدلال؟ طلبوا إيش؟ طلبوا الدليل. طلبوا إيش قال؟ قال طلبوا الدليل. طيب، من هو الذي يطلب الدليل؟ اللي يعرف يرفع يده. من أنت؟ لا، أنت كشاركت، نبغى وجه جديد. أنت ليش؟ المستفتي. أحسنت، هذا جواب. إذن الجواب الأول، وبعدين الجواب الأول ليش؟ المستفتي. فأنت جاك واحد استفتاك قال لك إيش حكم كذا وكذا؟ قلت كذا، واجب. قال إيش دليلك؟ فهمتوا الآن؟ إيش حكم القصر في السفر؟ قلت أنت سنة. قال وش الدليل؟ طلب ماذا؟ الدليل. من هو اللي طلب الدليل؟ المستفتي. في غيره؟ أنت. المفتي نفسه يطلب الدليل. هل معناه يطلب الدليل من غيره؟ يطلب هو الدليل بالبحث والدراسة. فطالب الدليل إما المفتي أو من؟ المستفتي. جاتنا مشكلة جديدة، وش هي؟ وش الدليل؟ وش الدليل؟ شفت كيف يتسلسل معكم الإمام الجويني؟ معنا كتاب ورقات. العلم مكتسب، موقوف على النظر والاستدلال. راح النظر قال حركة الفكر في حال المنظور فيه. الاستدلال طلب الدليل. الدليل ايش هو؟ ايش الدليل؟ دائما نقول الدليل. قال هو المرشد إلى المطلوب. وش المطلوب؟ الحكم الشرعي. السلام عليكم.
الدليل هو الحكم الشرعي. خلاص تبغون تصورونها صوروها، بس لا تصير بطيء في التصوير، فاي الكتابة. خلاص عشان الواحد لا ينسى، بس يروح يعدل عليها. طيب خلونا نشوف هل قال نفس الكلام. الدليل يقولون إذا قلت لك مسافر تحتاج لك إلى من يدلك الطريق، اللي هو من؟ الدليل. بعد تحتاج إلى دليل يدلك ليش؟ الطريق. النبي صلى الله عليه وسلم عندما سافر، عندما أراد أن يهاجر إلى المدينة احتاج إلى من؟ إلى دليل، فأخذ معه رجل اسمه اللي يعرف؟ لا، اللي يتكلم أحد يتكلم أزعل منه. عبد الله بن أريقط أخذ معه في الطريق دليل، ماهر بالطريق، خريت يسمونه، فهذا يدله الطريق، فهو المرشد إلى المطلوب. النبي صلى الله عليه وسلم أخذ عبد الله بن أريقط ليدل على المدينة اللي هي المطلوب. أنت في البحث العلمي تحتاج إلى معرفة الدليل الذي يدلك على الحكم الشرعي ويرشدك إليه. خلاص، لأنه علامة عليه، الدليل علامة الحكم الشرعي. سجلوا عندكم مراتب الإدراك. أحسنت. أعلى شيء العلم، تحته الظن، تحته الشك، تحته الوهم. هذه كم هي؟ دائما تمر علينا: الشك، الظن، شك في صلاة، في الصلاة، شك في القبلة، شك في الإفطار، وقت الإفطار يشك، هذا اسمه الشك. وأحيانا يهم، فلان وهم يعني أخطأ، وهل يسمونها وهم وأخطأ. خلاص، أو ظن. فهذه الأربع المعاني أعطيكم عليها مثال. طبعا العلماء يصيغونها بطريقة معينة، أعطيكم أنا عليه مثال سهل يبسط لكم الفكرة. أنت اعتقادك في العلم لازم يكون كم؟ 100%. ايش حكم سجود السهو في هذه المسألة؟ قبل السلام ولا بعد السلام؟ أظن قبل السلام، أظن بنسبة كم؟ 80%. ظن في نفسي، حركة نفس، فأنا أظن في نفسي أنها 80%. خلاص. الشك لا، 50%. جاء واحد بعد صلاة المغرب قال والله ما أدري أنا على وضوء ولا على حدث، أنا محدث ولا متطهر؟ قلنا كم نسبة الإحداث؟ قال 50%. كم نسبة أنك على وضوء؟ 50%. ها إيش رأيكم؟ شك ولا ما هو شك؟ فالرجل ما ترجع عنده شيء، فهو في شك. طيب إذا كان الظن 80% يكون الوهم كم؟ 20% تكملة 100. فهو يظن، أنا أظن أن سجود السهو قبل السلام، أنت ترى أن سجود السهو بعد السلام، أنا أظن أن بنسبة 80% أن قبل السلام، أنت واهم بنسبة 20%. أنت واهم. خلاص، وضحت هذه المسألة؟ فيحصل الوهم. أحيانا يرتفع الوهم هذا وينزل الظن، يرتفع الوهم. ليه؟ جاب دليل ثم دليل ثم دليل، كل ما جاب لي دليل رفع منسوب ليش؟ الوهم. حتى يوم من الأيام يصير ايش؟ عندي ظن وينزل الظن إلى وهم، مثلا بنسبة 49 51. هذه فكرة النسب الأربع: العلم 100%، الظن 80%، الشك 50%. هيا نقرأ ونرى مدى صحة هذا الكلام. اسمع شو يقول: والظن تجويز أمرين أحدهما أظهر من الآخر، واحد منها 80% والثاني كم؟ 20%. هذا. والشك تجويز أمرين، ها مشايخ على السبورة، لا مزية لأحدهما على الآخر، 150-50. هذه النسب هي نسب إدراك داخلك أنت، هو إدراك داخلك أنت. فأنت واهم بنسبة 20%، أنت ظان بنسبة 80%، أنت عالم يعني وجود الله عز وجل 100%، وجود الملائكة 100%، القرآن كلام الله 100%، القيامة والنار والجنة 100%. الظن لا، صلاة الجماعة 80% في المسجد مثلا. النكاح سنة ولا واجب؟ سنة بنسبة 80%، واجب بنسبة
20%. الشك مثل الشك في الطهارة والحدث، هذه 50-50، وعليها مسائل يقيل يزول بالشك وغيرها. إذن هذه النسب احفظها أريح لك من قضية الحفظ اللفظي، فتحفظها بهذا الشكل. خلاص؟ يبغى يصورها يصورها. قال: وعلم أصول الفقه طرقه على سبيل الإجمال. إيش معنى طرقه؟ حط عندها رقم واطلع برا واكتب الطرق. إيش الطرق؟ أترك لكم مجال. على سبيل الإجمال وكيفية الاستدلال بها. إيش الطرق يا مشايخ؟ من؟ الأدلة. إيش قلت؟ إيش؟ الأدلة. أنا ما قلت لكم أن أصول الفقه هي أدلة الفقه؟ فكلمة طرقه يعني أدلته المتفق عليها والمختلف فيها: القرآن، السنة، الإجماع، القياس، الاستصحاب، الاستحسان، المصالح المرسلة، الاستصلاح. خلاص؟ قول شرع من قبلنا، نسيت هذه ما كتبتها لكم، شرع من قبلنا، قول الصحابي إلى آخره، هذه أدلة. ثم بدأ وضع أبواب أصول الفقه. حطوا عليها أرقام يا مشايخ. أقسام الكلام 1. وهذا شو يسمى؟ هذا أقسام الكلام يسمى ماذا في أصول الفقه؟ اللي عنده متخصص في أصول الفقه يفهم ماذا أقول. ماذا يسمى؟ باب ليش؟ لا، باب إيش؟ اللغات. باب اللغات، وهو من أهم الأبواب الموجودة في أصول الفقه، باب اللغات. لكن ابن الجويني لم يتوسع فيه. الآن دلالة الألفاظ: الأمر والنهي والعام والخاص والمجمل والمبين والظاهر والمؤول، وأهل الأفعال أي أفعال النبي صلى الله عليه وسلم، والناسخ والمنسوخ. خلاص؟ هذه كلها في القرآن وليش؟ والسنة. ثم انتقل إلى الإجماع، الأخبار اللي هي السنة، القياس. خلاص؟ الحظر والإباحة. شو الحظر والإباحة؟ الاستصحاب. هذا الاستصحاب. ترتيب الأدلة، صفة المفتي والمستفتي، أحكام المجتهدين اللي هي ذكرتها لكم في الأخير هناك، اللي هو المستفتي، المجتهد والمقلد، والمفتي والمستفتي. هذه كلها تعتبر أبواب أصول ليش؟ أصول الفقه. الآن بدأ في اللغة. الآن بدأ باب اللغات. باب اللغات. وعامة الأصوليين يجعلون باب اللغات في قبل باب الدلالات. قبل باب الدلالات. يعني يأتون مثلا بالأمر والنهي، الأمر والنهي والعام والخاص والمطلق والمقيد، يأتون قبلها بباب اللغات، ويدرسون فيه الترادف والتوكيد والحقيقة والمجاز والاشتقاق، وهذا أهم أبوابها. وطبعا أقسام الكلام كما سترون ونحوها من هذه ليش؟ من هذه الأبواب. فنبدأ أول شيء بأقسام الكلام. قال: أقل ما يتركب منه الكلام اسمان. حطوا عندها 1 واكتب لها مثال. أعطوني اسمين، مبتدأ وخبر. أنت مجتهد، يلا. الطالب مجتهد، محمد مجتهد. خلاص؟ الطالب اسم ومجتهد خبر. زي ما قلت لكم أنا، محمد رسول الله، مبتدأ خبر ولا لا؟ هي أسماء ولا ما هي أسماء؟ اسمان. طيب، أو اسم وفعل. لا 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 تتكلم، لا تخليني يغلط عليك. اللي يعرف يرفع يده. اسمع، هات. محمد النبي، ذهب محمد. لا اعكسها عادي، ترى اسم وفعل عادي ما هي مشكلة. ذهب محمد، أو قام زيد، أو زيد قائم، أو قام زيد. إذن الاسمين محمد مجتهد أو غيره. اسم وفعل، ذهب محمد. يا سلام. فعل وحرف، هذه صعبة شوي. هذه من المسائل التي اختلف فيها أهل اللغة. تفضل يا شيخ. زيد عندك مبتدأ وخبر اسمان، لأنها على الظرفية. لا، ما قام
عندما سئل رجل هل قام محمد قال ما قام، هل قام زيد فقال ما قام. بعض العلماء يقول ما يوجد فعل وحرف، وبعضهم يقول لا يوجد. فأنا سألتك قلت هل قام زيد؟ قلت أنت ما قام، فأتيت بحرف نفي وأيضا فعل، فهذا هو حرف والفعل. تكتب ما قام، لكن اكتب عندها لكن لابد من جملة سابقة، لابد من جملة سابقة. ما شاء الله، اسمان، اسم وفعل، فعل وحرف، اسم وحرف. هذه صعبة بعد، أقل شيء، هذه أقل شيء. هات يعني عمر، بس كملت، أبغاك توقف. ها يا زيد، أحسنت. أن تدعو إنسان فتقول ولدك، تقول يا ولد، تدعو ولدك. أو تدعو شخصا فتقول يا زيد، فهنا حرف النداء واسم، هذا أقل شيء. ومعناها أنادي زيدا، أنادي ولدي. هذا تقسيم أول. التقسيم الأول تقسيمه إلى اسمين أو اسم وفعل أو فعل وحرف أو اسم وحرف. التقسيم الثاني قال والكلام ينقسم إلى أمر ونهي وخبر واستخبار. هذه الصورة الثانية للتقسيم، أمر ونهي وخبر واستخبار. يلا أعطوني في الأمر. أيوة أنت قم، بس كفاية كلمة واحدة، قم. النهي أنت لا تقم، صح. خبر لا تغلط. أيوة تفضل يا سعد. قام زيد أو جاء زيد، جميلة. استخبار أيوة أنت، هل قام زيد؟ هل قام زيد؟ هذا الاستخبار. خلاص، هذا التقسيم الثاني. التقسيم الأول اسمان واسم فعل إلى آخره. التقسيم الثاني إلى أمر ونهي وخبر واستخبار. القسم الثالث إلى تمن وعرض وقسم. التمني، حد يعرف التمني؟ أيوة أنت، لا أنت، أيوة الأخير، أيوة. ها التمني، أنا آسف والله، موجود عندكم؟ ما في تمني وعرض وقسم؟ يمكن النسخة اللي عندي. تفضل التمني. أيوة أنت أيوة. أنا أبغى مثال يا شيخ. أيوة أنت، ليتني أكون معكم فأفوز فوزا عظيما. أحسنت. العرض أيوة أنت، ألا تزورنا يوما. ممتاز ما شاء الله عليك. القسم، نبغى واحد يرفع يده. ليش اللي يرفعون يديهم 10 والباقيين بس جايين يحضرون شكل؟ تفضل. لا أفعلن كذا، والله لا أفعلن كذا. خلاص. طيب الآن ننتقل إلى الحقيقة والمجاز. قال ومن وجه آخر ينقسم إلى حقيقة ومجاز. فالحقيقة ما بقي في الاستعمال على موضوعه. ايش معنى موضوعه؟ حطوا عليها دائرة، موضوعه، واكتب فوقها وضع له أولا. وضع له أولا، هذا بناء على أن اللغة ايش؟ اصطلاحية. وقيل ما استعمل فيما اصطلح عليه من المخاطبة، هذا بناء على ما يذهب إلى أو ما يتبادر إلى الذهن. والمجاز ما تجوز عن موضوعه، ما تجوز عن ما وضع عنه أولا. هذا الصح. هو قال موضوعه، ترى كلامه صحيح. ما قال الحقيقة ما بقي في الاستعمال على موضوعه، والمجاز ما استعمل ثانيا بعيدا عن ايش؟ عن موضوعه.
يعني في موضعه لون. يعني كانهم يقولون لنا كذا، تخيلوا معي هذا التخيل. قبل النبي صلى الله عليه وسلم ب1000 سنة أراد العرب أن يضعوا لغة اسمها اللغة العربية، أراد الناس أن يضعوا لغة اسمها اللغة العربية، فسموا هذه سبورة، هذه خشبة، هذا كرسي، هذا فراش، هذا جدار، هذه حجر، هذا شجر، هذا نبت، هذا عشب، هذا ماء. هم سموها بهذه الأسماء. فالوضع الأول إيش يسمى؟ حقيقة. فسموا الحيوان المفترس سموه ماذا؟ أسد. هذا الحيوان المفترس هذا، تخيلتوا الأسد في أذهانكم؟ هذا هو الأسد، سموه ماذا؟ أسد. ثم لما استخدمه الناس وجدوا في الأسد شجاعة هائلة جدا منقطعة النظير، فماذا قالوا؟ فلا أخذوا هذه الصفة وجعلوها على الرجل الشجاع. فإذا قال العربي رأيت أسدا، ماذا يقصد؟ الحيوان ليش؟ المفترس. وإذا قال رأيت أسدا حاملا سيفه، نقل معنى كلمة أسد من معناها الحقيقي إلى المعنى المجازي لوجود قرينة وهي أو علاقة وهي حاملا سيفه. شفتوا كيف انصرفت؟ رأيت البحر، تخيلت البحر وهو يموج، البحر الأحمر في الشقيق، تخيلتوا ولا ما تخيلتوا؟ رأيت البحر، رأيت البحر وهو يذبح الإبل، ينحر الإبل. ايش رأيكم؟ يعني ايش؟ الكريم. فوصفنا الكريم بالبحر. المعنى الحقيقي أن البحر هو الماء المعروف، البحر الأحمر. والمعنى المجازي وصفنا به الكريم لأنه بحر في ايش؟ في هذا الباب، في كرمه، وهكذا. فهنا المجاز ما استعمل في غير ما وضع له أولا. وطبعا لا يتصور في التاريخ العربي أن الناس اجتمعوا وسموا هذا أسد وهذا نمر وهذا كلب وهذا خيل وهذا حمار وهذا ما ورد هذا أبدا، وما حصل هذا. فلذلك المعنى الثاني أوجه من المعنى الأول، وهي ما استعمل فيما اصطلح عليه من المخاطبة. يعني أو أستطيع أقول لك أن الحقيقة هو ما تبادر إلى الذهن عندما قلت لكم عند تجرد عن القرائن رأيت أسدا، إيش جاء في ذهنكم؟ الرجل الشجاع؟ لا، من الذي أتى في الذهن؟ الحيوان المفترس. ثم لما أضفت عليه العلاقة القرينة أصبح ماذا؟ أصبح مجازا. قالوا والمجاز ما تجوز عن موضوعه. طيب، إذن الحقيقة، نرجع إلى الحقيقة. الحقيقة تتبادر للذهن مباشرة. عندما أقول لكم الصلاة، ماذا يأتي في أذهانكم؟ الصلاة المعروفة، صلاة المغرب، صح ولا لا؟ أتى في أذهانكم الصلاة؟ هذه حقيقة إيش؟ شرعية. لأن أول ما تبادر لذهنك، أول ما قلت أنا الصلاة، جاء في ذهنكم هذا. هل يأتي في ذهنك الدعاء الذي هو المعنى الحقيقي لكلمة الصلاة اللغوي؟ لا. إذن الحقيقة هو ما تبادر إلى ذهنك عند إطلاق اللفظة. فلما قلت الصلاة ماذا قلت أنت؟ الصلاة المقصود بها الصلاة ذات الركوع والسجود. خلاص؟ ولذلك تنقسم الحقيقة هنا التي تتبادر إلى الذهن مباشرة إلى 3 أقسام: لغوية يعني قالت بها اللغة، وشرعية، وعرفية. نأخذ اللغوية مثل الأسد للحيوان المفترس، هذه تسمى إيش؟ لغوية. والشرعية مثل الصلاة للعبادة المعروفة. والعرفية نوعان: عرفية عامة وعرفية خاصة. نأخذ العرفية الخاصة أول شيء. العرفية نوعان: عرفية خاصة وعرفية عامة. العرفية الخاصة مثل كلمة الفاعل. الفاعل عند النحويين ماذا؟ الاسم ليش؟ المرفوع الذي سبقه فعل، صح ولا لا؟ فنقول ذهب محمد إلى المسجد. محمد فاعل، فاعل ايش؟ مرفوع. وفي الفقه من هو الفاعل؟ الذي يعمل عمل قوم لوط، صح ولا لا؟ لما يقولون الفاعل والمفعول به
ماذا يقصدون؟ يقصدون الذي في النحو. إذن كل علم وكل فن وكل مهنة لها أعرافها الخاصة. فلو أتيت إلى أصحاب الصناعية ورش الصناعية تجد عندهم مصطلحات خاصة فيهم، هذه شو تسمى؟ عرف إيش؟ خاص. عندما تذهب إلى المستشفى الأطباء والممرضين ستجد أنهم عندهم عرف خاص، ألفاظ خاصة بهم، تستغرب أنت تقول إيش الألفاظ هذه، وهي حقيقة عرفية. العرف العام مثل الدابة، فهي تطلق على ذوات الأربع مثل الحمار والبقرة وغيرها تسمى دابة، بينما في اللغة هي كل ما دب على الأرض، لكن تعارف الناس عليها. طيب، إذا تعارضت الحقيقة الشرعية مع اللغوية فالمقدم بحسب الكلام. فإن كان المتكلم لغته يقصد الجانب اللغوي، إيش رأيكم؟ فهي لغوية، وإن كان شرعيا فهي شرعية. لكن إذا لم يكن لا لغويا ولا شرعيا المقدم الشرعية. إذا المقدم الأخص، فالشرعية مقدمة على اللغوية، والعرفية مقدمة على اللغوية، والشرعية مقدمة على العرفية، لأن الشرعية أخص من العرفية، فهو عرف الشارع. نقف هنا، باقي 12 دقيقة. أجل نوقف قبلها ب7 دقائق كذا أحسن. كم باقي؟ باقي 15 اللي ساعتي مقدمة. كم الساعة؟ كم الأذان؟ 6 وكم الأذان المغرب؟ 6:15. إذن نأخذ لنا 5 دقائق نأخذ المجاز كذا، شكلنا الليلة بنخلص. طيب، ننتقل الآن إلى المجاز. المجاز لا يتبادر إلى الذهن عند الإطلاق، فلما وجدت العلاقة تبادر إلى الذهن. رأيت الأسد يحمل سيفه، رأيت البحر، يعني العالم مثلا، بلاش الكريم، العالم، رأيت البحر وهو يلقي خطبة الجمعة، بحر علم، وهكذا. لكن قال المجاز له علاقة، وهذه العلاقة هي المؤثرة في المجاز، وقد ذكروا لها أكثر من 25 علاقة الأصوليون، كما في الكوكب المنير والتحبير وغيرها من كتب الأصول. عامة كتب الأصول تذكر أنواع المجاز كثيرة أنواع المجاز، لكن هي أكثر من ذلك بكثير. كل ما وجدت علاقة اعتبرها. وهنا ذكر 4 فقط من باب التنبيه على غيرها. الأولى المجاز بالزيادة، مثل قوله تعالى ليس كمثله شيء، فهنا زاد حرف ليش؟ حرف الكاف. طيب، تخيلوا أن الآية ليس مثله شيء، في مشكلة؟ أدت الغرض، فزاد الكاف كنوع من التأكيد، فايش تعتبر؟ مجاز ايش؟ زيادة. ولذلك أتى بعض الناس قال لا تفسيرها ليس مثله شيء، هذه مشكلة كبيرة جدا، لأن النفي إثبات، فهو مثله خلاص. لكن ليس كمثله شيء، الكاف هنا اعتبروها زائدة، وحقيقة أنه لا يوجد زائد في القرآن إلا وله فائدة. لو سميناه زيادة سميها زيادة في الإعراب، لكن أما في المعنى فتعطي معنى جديدا. الثاني المجاز بالنقصان، مثل قوله تعالى واسأل القرية، هنا محذوف تقديره أسأل من؟ أهل القرية، فحذف أهل وقال اسأل القرية. وطبعا بعض العلماء رد قال لا، ما بصحيح، اسأل القرية لأن هل القرية هي الجدران، أم أنه المجتمع كله جدرانه وبشره وحيواناته وأشجاره؟ المجتمع كله، فأنا أسأل السائلين العارفين، وأهل القرية جزء من القرية، فأسأل القرية صحيح. لكن على كل حال هذا يسمونه مجاز النقصان. وهناك المجاز بالنقل، كالغائط في مخرج من الإنسان. في بلاد الشام يسمونها الغوطة، الأراضي المنخفضة يسمونها ماذا؟ الغوطة. وفي مصر يسمونه الغيط، المناطق الزراعية المنخفضة، مناطق زراعية فتسمى الغيط وتسمى الغوطة. فالغائط هو المكان المنخفض، فلما أصبح الإنسان يخرج إلى الخلاء
استحيا أن يأتي بالألفاظ القبيحة لما يخرج من الإنسان، فاكتفى بتسميتها بالمكان، فشبه ما يخرج من الإنسان أو نقله فيما يخرج من الإنسان إلى المكان، وسماها المجاز بالإيش؟ بالنقل، فنقله عن المكان إلى ما يخرج من الإنسان في ذلك المكان. لأن عادة الناس إذا خرجوا للخلاء يخرجون للأماكن الإيش؟ المنخفضة، اللي هي الغيطة أو الغوطة أو الغائطة أو الغيطة أو غيره. المجاز بالاستعارة، ما معنى كلمة الاستعارة؟ التشبيه، شيء يشبه شيء. المجاز بالاستعارة التشبيه، والتشبيه قد تكون الإجازة استعارة صريحة، وقد تكون استعارة إيش؟ مكنية. طيب، قال جدار يريد أن ينقض، فشبه الجدار الذي يتساقط بأن له إرادة مثل إرادة الإنسان، وسميت ماذا؟ استعارة، مجاز بالاستعارة. استعارة هنا وضحت، وكان استعارة مكنية. طيب، انتهينا من المجاز. إذن هل نحتاج لها في الفقه؟ نعم، تحتاجون لهذا الباب في الفقه. انتبهوا، تحتاجون لهذا الباب في الفقه، فقد تأتيكم لفظ آية في القرآن مجازية تحملها على المعنى المجازي، وقد تحملها على المعنى الحقيقي، قد تحملها على المعنى الشرعي أو العرفي أو اللغوي. فنحن بمس الحاجة إلى هذا الباب، وتطبيقاته كثيرة. ولذلك الله عز وجل قال مثلا المسيس أو لامستم النساء، فاللمس حقيقته هي الملامسة باليد. فهل يغتسل من الإنسان ويتوضأ؟ لا، إنما المقصود به الجماع. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.